Il joue à bon, qui m'a gagné plaisir. Quand on soit une équipe visée, que ce soit par l'arbitrage ou l'air, on est mal accueilli. Ça fait 1000 matchs tellement qu'on est là. Donc on... Ça a bien agréé la police. Ce qui est moche d'abord, ça se fait pas. C'est un joueur. Le président, j'ai trop le stade, mais étrange. Quand on soit une équipe visée, je la vois les couleurs. C'est je sens venir en élève le ballon, que ce soit plus que là. On est élève au lycée Pontor. Malgré ça, on est en train de se par encore le bilan. لا اون سوتي الفريزي دو واش قبل زيدو انا ما هو راه حبس حنا رانا حبسين انا صرنا حبسين جوستا جوستا نو بالو انا حبسين بور لانستون راك شوف الفريزي دو جبد وحدو دراهم كذايا لي جوال راهم صافي كاع لي جوال وليدات فاميليا كاع راهم صابرين انا نستناو كاين بوكو دو بروبليم سياسي هادي كاين الناس اللي تكسر اكثر من الناس اللي تبني حنا بوكو حنا حابين نديرو ايكيب مليحة هكذا بصح ما شغل شغل راك تمشي يديرك لي باطون في الارض في الاروب تاع سا مارش تاع باش دو بريسيزون شوف لابيتر تاعني و باش لابيتر في بيسا يعني كاسكي نانتي ما متش حتى وحده يعني لان خليه بينو بين ضمير هو راهو يبروفوكي فينا باش حنا نروحو نكون تيستيو عليه لو كان لابيتر انا كوراكتومون واحد ما يهضر معاه لابيتر في بيسكا سي باغي كو سوسوا انت تتعب في التيران وكدايا ومن بعد يجي واحد يقول لك عركك سا سفي با انا كيما نقول انا بريبار نورمالمون في لي زونتريمون وكدايا سمانه كامله ودير هادي ودير هادي وبعدين نجي انا اربيتر بالك ما يعرفش كاع يربيتري يكسر سا سفي با متفق ماشي غير لابيتر سي نورمال دي بروبليم خلينا من المشكل مالي حنا صابرين نظن بلي حنا بريزيدون دايرين فيه كونفيونس بصح بريزيدون واحد يجبد واحد يجبد واحد يجسكاكو نورمالمون صوتها تدخل شويه تعاون هذا الفريق الفريق فريق عريق نعرف الفرق الجزائريه انتم حابسين توفيق ما تونترانيوش ولا ما حنا حابسين جيس كانو بالور دو بيز دو راه حابس حنا رانا حابسين سي با مي با كونتر سي يفور لير سينيالي ان تريك باسكو اليوم داروها في الموك وما صحش حنا لونفويسمون تاع الموك هذاك سيتي با انفويسمون الناس دخلوا يفرحوا فرحانين ils l'ont considéré comme un envoyé. Ils ont tout fait pour que chaque يدخل وتخلى et voilà هذا ما كان بصح je tiens à m'incliner devant la bravoure تاع les supporters تاعنا ونقول لهم vous êtes les meilleurs supporters du monde et je suis fier de vous parce qu'علاش كي تروح انت في وسط 10 كيلو حجر وكي تروح ليهم تهضر معاهم يحبسوا اسمح لي خويا يا دو كوا هكا راني ننحني امام كيما يقولوا هاني القيمه تاعهم ولا فالور تاعهم هذا ما كان مي انايا جاهد